السلام عليكم الغزالات ديالنا، مرحبا بكم معنا في قناة بنات لاله شمشة. كيف سمعتوا معنا، حيت حنا ماشي واحد. هاد القناة هي قناة مشتركة فيها 4 ديال البنات الخالات حفيدات لاله شمشة، الله يرحمها ويوسع عليها ضيقة القبور. قدروا نقولوا 4 ديال الخواتات. نتمنى من الله هاد القناة تجمعنا على الخير والمحبة والتعاون. كيف ما كيتقال يد الله مع الجماعة، احنا بغينا هاد القناة نكونوا فيها يد وحدة. أكيد الاستفادة هدفنا والتنوع طريقنا، حيت غادي تشوفوا معانا تنوع الثقافات. كل وحدة فينا أكيد غادي تكون متأثرة بالمدينة اللي كتسكن فيها. غادي تسافروا معانا لمدينة الرباط العاصمة، العاصمة يا لالا، وفيها غادي تلقاو حاضرة واجدة أم أيمن وجيجي. غادي تحاول في المحتوى ديالها تكون خفيفة وظريفة على قلوبكم. مضامين الفيديوهات ديالها غادي يغلبها البساطة، بحكم أنها كتموت على la simplicité، وأي حاجة جرباتها ولقاتها ناجحة غادي تبارطاجيها معكم باش تعم الفائدة على الجميع إن شاء الله. من مدينة سلا غادي نسافروا معكم الفوفة. غادي تحاول في الفيديوهات ديالها تسافر معكم للعالم ديالها، عالم فوفة. غادي نتعلموا معاها وتتعلم معانا وتشارك معكم تجاربها الناجحة. نسيت ما قلت لكم، هي دلوعة المجموعة بحكم انها مازال مدة يديها الحنة. ايوا دعيو معاها شي دعوة ديال الخير، الله يسهل عليها وعليكم ان شاء الله. ومن مدينة الدار البيضاء غادي نسافروا مع أم لينا وجاد. غادي تحاول معاكم تبين ليكم لراسها أنه واخا ضغوطات العمل أكيد المرأة ما تقدر وخاصها تلقى الوقت باش تهلا في راسها وفي وليداتها، سواء بوصفات أو أفكار اللي يسهلوا عليها نمط الحياة ويخرجوها من ذاك الروتين اليومي المتعب والممل. وغادي نخرجوكم من المغرب الحبيب ونسافروا معاكم لفرنسا، وبالضبط مدينة شاتو تيري. غادي تشوفوا مع أم نايا العديد من المغامرات، كنسميوها المشاغبة، ولكن حيت الجدية ديالها كيطبع عليها المرح. بيني وبينكم باش كتقدر تلف مرارة الغربة. المهم مع الفيديوهات ديالها تنوع حاضر بالمرح والمتعة وكذلك الجدية، ولكن على طريقتها الخاصة. هكذا نكونوا يا سادتي حاولنا في هذا التقديم البسيط نعرفوكم علينا. نتمنوا من الله نتوفقوا في المضامين والمحتويات ديالنا. نلقاكم على خير في فيديوهات قادمة إن شاء الله. كنشكركم مسبقا وكنتمنوا الدعم ديالكم يكون إيجابي لينا. شكرا وإلى اللقاء.